اللهم صل على محمد وآل محمد. شلونكن حبيبات قلبي؟ شخباركن؟ ان شاء الله كلكن زوينة، ان شاء الله كلكن بصحة وسلامة وخير. ويا هلا وكل الهلا بيكن وحياكن الله كلكن وكلاتكن على راسي، عماتي وخالاتي بعد عمري. شنو ام علاوي اليوم وين رحتي؟ وين جيتي اليوم؟ صبحني وصبح الملك لله، والجو يخبل بارد، جو تركيا وحاطين. اليوم رحت، وين رحت؟ اليوم رحت اتونس بسيارتي الخصوصي، كان غير انا عندي سيارة عود استوني اشتريتها، وقلت عود اريد اتعلم بيها وطلعت، بس انه طقت لي سيارتين من هاي ما ادري شو اسمهن الحديثات كلش، واربع دفاتر، وطقيت لي ما ادري شنو بعد. لا عمي كذب، شاغة وياكن كذب كذب. سمعت اليوم رحت على مود الغناء مالتي، شو اسوي بيه؟ قالوا تعاي سويها مع المصرف. اي صلوات على محمد، حتى استلم فليسات. صدق ام علاء والله هاي صدق مو كذب، بس هاي صار لي حدود 6 اشهر انا احاول بيها وهي ما ترضى تصير، وهسه بالاخير رحت وجتني رسالة واروح وارجع منها وللمصرف، وقالوا لي ان شاء الله خير وتيتي تيتي مثل ما رحتي جيتي. وهنا مع علاوي بعد قعدت الساعة ب3 الصبح، وعلى ما خلص الشغل رحت من الصبح أنا ب7 وصلت هناك يمهم، لقيت البيبان كلها مسددة ماكو، فعلى ما قلت يفتحون بيبانهم خلي تقعد ام علاوي على صفحة. والله رحت من وقت، شو بعد أنا وين أدري، عبالي عود يقعدون من وقت يفتحون. الحاصل قعدنا هنا والجو كان بيومها كلش برد برد، شقل كان باردة زين، وحتى احنا عبالنا صيف لابسين صيفي. وهنا بطريقنا بما انهم علاو بعد راحت وقلنا خلينا نسوي جولة، سوينا كان جولة بهذا المتحف ايش قد حلو. هذا ما عرفته متحف، هو متحف وهو مطعم وهو كل شو كلاشي زين. والله انا ما اندله ولا اعرفه ولا يعرفني، اي بس احنا والله عرفوني بيه جماعة الخير. هذا ابو علاوي يندله، بس هو وين؟ يقولون شنو بالجزائر. قال ابو علاوي انا دائما اجينا، ام علاوي تعاي خل اشوفك يا ايش قد حلو والله. وكان دخلنا هنا وشفنا باب الحارة، قلت له ابو علاوي هذا، قال ايه حتى انا اسمي باب الحارة. ايش قد حلوة الاشياء القديمة كل، بس انا صورت شوية مقتطفات لان استحيت، يعني انا هم وياي عقوتهم، انا وياي ناس هم رايحة مو بس بوحدي شي اكيد. قالوا لي لا تصورين كافي عيب، كان غير اشوف متابعاتي الاجواء هاي تخبل. وهاي يوم الثاني، هاي مو نفس اليوم، اكذب عليك قلت نفس اليوم، لا هاي عقب ما ردينا تيتي تيتي مثل ما رحت جيتي كل شي ما اعطوني، وعبا يعطوني فليسات شي ماكو. رجعنا قالوا لنا في وقت لاحق اذا وصلت لهنا لايك وتعليق واشتراك بديتشن الحلوة، وعودا نشر الرابط بدربشن. وهنا احنا جبنا دجاج ويانا من جينا وخليته اليوم ثاني، قال علاوي شو إنه شوي. فهنا أنا ما سويته غدي، سويته عشاء، لأن بالغدا الناس كلها طالعة دوام ومدارس وروح وارجع، ومثل ما نقول عائلة الكريمة ما متوازنة متحدة. اي خليته للعشاء. فنقعته، شنو نقعتي يوم علاوي؟ هواي بنات يسألوا شفت الثوم التر، شفت ما ادري شنو. شوفوا بنات انا قاعدة شوية ليمون، وشو انا ما شوفت كان صحيح لان التصوير كل ساعة ياخذ طول من عندي التليفون. وهنا مسواك وهنا رقاء وياك اليوم قالت انا بدي اسطر اليوم سطر وياك رقاء. فانا قلت كان عليها شنو هي الصلصه مالت الدجاج، الصلصه ليمون وروبه وثوم، شي اكيد لازم ثوم، احنا نحبه، اكو ناس ما تحبه بعد كيفه، بس بنات والله تروح الزفره كلها من الدجاج، ومن يعني يصير يشو مثل ما نقول يصير كلش حلو. وملح تخمرينه اذا تردينه للصبح للغداء تخمرينه من الليل زين، لان هسه الجو بارد وحتى بالصيف تخلينه مثلا بالثلاجه للغد. واذا تردينه للعشاء تقعدين شوية من وقت وتخمرين الدجاج وتخلينه للعصير، والليمون اذا ما يكفي. يعني تردين حموضته بعد ازيد ضيفي له شوية لمندوزي، بس غير تشونا وتقول رحم الله والديك ام علاوي على هاي الخلطة يصير يجنن. وانا ما عوز اعلمكن، لا بس شنهي يعني مثل ما نقول نعطيك التحفيزات. وانا يوميا انا اكنس هاي الوصيلة، اكنسها وارتبها، نوبات اذا تحتاج غسل اغسلها، بس مو يوميا اغسلها. صدق لو كذا معلقة. شوف انا من اروح للمدرسة وارجع كان غير تدري انت بعد بيها شلون اعطيك تحفيزات. شوف انا اليوم الجو كلش حلو، اي جو حلو منعش شميسة. انا يوميا شوف انا مقسمة شغلي. هنا البطيخة هاي طلعت كلش حلوة تجنن. انا مقسمة شغلي، مثل اليوم عندي ملابس، البنات واقف معلاوي شلون تقسمين شغلك؟ شوفوا والله ما تعبن. اليوم تخلن يوم للملابس، غسلته ملابس شريتن هين، وهالايام اجواء شتاء تقعدن من الصبح شي اكيد لازم، وانت كلشن نادرات. خلصنا اليوم قضيتها كلها ملابس. باكر ما تغسلين ملابس والغسالة تخلط، لا باكر مثلا تبي تنظفين المطبخ، زين ما تنظفين البيت كله ويا المطبخ وتتعبين وتهلكين وتصير بحالتك ما تشيلين فراش تغسلينه. اليوم خططتي من الليل جويسمية تغسلين المطبخ، تنظفينه، ترتبينه، رتبيه بس هو انت لا تزعبين البيت مثل نوير تصيرين. هنا غرفة البنات شي اكيد هاي يومية، احنا بعد هاي روتيناتي ترى يومية روتينات، فرش، غسل، مسح، ما ادري شنو، بس المهم سوالف معلقة وتن ما تملن منها. اليوم نظفت المطبخ خلصت، والله انا اعطيك شغل ما تتعب. باكر تنوين مثلا تقول انا انظف، بس ما اقدر انظف البيت كله واتعب، غرفة ورا غرفة، خاصة اذا هسه احنا شتيت شي اكيد التن، واكو ناس بعدها ما مشتيت، انا بعدني شتيت غرفة ورا غرفة. صدقا اول ما شتيت الديوانية، ابو علاوي قال شتي لنا الديوانية، ما ابي حيل، غسلناها وفرشناها وسويناها صارت تخبل. النوم درت وين؟ درت على غرفة ابني الكبير، هم نظفتها، بس وين؟ خو مو ورا يوم ورا يوم، لا كان يوم الثاني انا يجوز عندي شغله غير شغله، اي رتبتها فرشتها زين. وهاي على ما خلصت البيت كله الحمد لله والشكر. وخوب المطبخ يوميا شتي وصيفي، شتوي صيفي يوميا، هاي يوميا. اي غرفة البنات قالن بعد يما احنا ما نريد هسه شتوي، خلي بعد احنا بكيفنا، متى ما نريد نفرش. قلت لك كيف كان، لان هن شراب وقاعدات هناك قاعد شراب. زين ام علاوي. المطبخ ليش شتي وصيفي؟ لان يوم يصير شمس، الله ايش حالاتها، شلت الشتوي حطيته على صفحة، فرشت، هو نايلون عندي انا فرشه، اذا شفته بردت الدنيا يو خل اجرس شيفي الشتوي. هاليوم برد قارص، اي قارص، جا شلون؟ لا الجنط، هاي الجنط يما والكتب موتني، كل ساعة يجروني بصفحة. زين وتنظيف ترى هو ما يبطل، يوميا تنظيف لازم. كتب اللي عود بالتعليقات شقد تنظفون، هاي شوفن الجرايم، هاي الاكباس، الكيك، ما شنو، هاي كلها جوا احنا نلقاها، هاي انا والبنات مو ننظف نلقاها مدحسين تدحس، هي الكبار ما تدحس، الصغار هي اللي تدحس. اليوم بارد، اليوم شنو جبت لهذا الفراش الشتوي فرشت المطبخ بردت، اجى باقي هاي يما بردت، قلت قال مبينه من الفراش مال المطبخ، لان باهتي بس لو بردت تجيبين فراش المطبخ الشتوي وتحطت له يما. وعوزنا الهيترات، احنا الهيترات لحد الان ابو علاوي ما جايبهن، ما جايبين شيء، ما يرضى ينصبهن. ابو علاوي شنو شتش وساكت علينا على الهيترات، عندي صلوات هيترات 4 ما ادري 5، قال هام على شو انا السنه ما ادري ايش مالني. زين والله حتى قطع سالفتي عليه وقطع حيلي. المهم تعدت تنظيفات، هاي نويره خطيه، نوره، اي تقول نويره، نوره خطيه تمسح الحائط، هاي نوبات يلزمون الحائط، اي يجيون خطيه ويحطون ايدهم على الحائط، ونضوج يعني صبغ جديد سونا سابقينه ويتقعون الحائط. انا الذبانه لو دخلت للبيت يما ظلت ورا الذبانه منها، لو اموتها لو اقتلها واطلعها، اي ظلت تلعوس الحائط. يجوا على ذاك اليوم اجى قال قلت شوف ذبانه ولعوسه الحائط، طب على شو اسوي للذبانه؟ متت والله، افتر ورا الذبانه النوبانه، هي ذبانه طايره. وهالايام ما شاء الله الذبان صلوات على محمد، يوم قلت له بيفود ما صار هالكثر، تكون اشياء بها فوت كان ما صارت هاي قريفة البنات خطية. احنا يعني البنات خطية كلش تعبانات غرفتين. ليش؟ لان هن دائما بالغرفة نايمات وقاعدات دراستهن، اكلهن، شربهن، كله بالمطبخ. بالمطبخ ايش بيك معلاه اليوم من البرد طليتي افكر صدق انا افكر بالمطبخ، صارت بي جلطة وذبحة وصدمة من المطبخ. بنات والله عليك، الله عليك، كتب لنا بالتعليقات عود المطبخ شلون هم يخلصن الماعين لو ما. احنا بالنسبة لنا الماعين ما تخلص، ما اكذب عليك هسه وقت كانت خلصت الجويسمية من الماعين، لان احنا ما نتغدى سوا ولا نتعشى سوا ولا نتريق سوا، كل من يتريق على راسه مثل ما نقول بلهجتنا، ايه، وكل من يتغدى بحد، وكل من يتعشى اسر يتريق تالي ما يتغدى ويانا، ويتريق من وقت يتغدى من واحنا مالين من مطبخانه وفطوم. شو معلاوة خليت شوية إجازة، إي ما شو حلقي ظل يعورني من السوالف. أنا وفطوم ميتين بالمطبخ بالماعين، هنا الكتب يما هم عود يدرسون، اقول لهم يما انتم لو جبتوا الجنطة ليش ما تطلعون كتاب كتاب؟ هم لا يطلعون الكتب كلها سوا. هنا عندي رقاوة وعلاوي، اي كلش حركين، يعني لو تظل علي الكبار لا ما تلعوس والله، يظل البيت يمكن شهر ما كنسه، بس هم نوب بغرفتي، نوب غرفة البنات، نوب يروحون للمطبخ، نوب يروحون للهول، وهاي احنا بس نلم وراهم. والبنات خطية حتى سلعتهن اذا ضمنها يروحون يطلعونها ويبحثون. بنات انا قاعدة اسولف وياك، انا يمكن مطرة الدنيا، اي والله مطرة، صلوات على محمد. اليوم انا مشرشرة هديمات برا، يلا خلنا نخلص الفيديو وياك نعود ونروح على اليمن، انه طقتني شوية بس شنو ايه شوية شوية مطرات خفيفات. بنات لا وصلت لنا لايك وتعليق واشتراك. واليوم ما جبنا لكم سالفة جويسمية، لأن كنت خليني اسولف لكم اوضح لكم عن حياتي المستقبلية والحاضر والمستقبل والماضي. إيه. شوفوا هو ما يا ليش هسه انا قلت لكم على الشغل، هي المرية ام عندها جهال مستحيل يعني تخلص شغلها. تجي بنية وتقول لي والله يخلص شغلنا مع اللاوي، لا بس انا قلت لكم الترتيب. إيه احنا ما نقول كلش عندنا شغل، لا احنا نريد شوية نرتب والنظافة حلوة، ونقعد شوية من وقت. إيه اهدنا شوف البنية يا خلص فيديو، والله وياك انتظرنا فيديو الجاي.